يمكنش واخا تجي مpréparé بشي معلومات تتعيا، ما يمكنش. خص الواحد يجي يسولك سؤال باش غادي تجاوبو، باش غير تجاوب على هاد الاسئلة هادو، حيت كاين بزاف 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 ديال الفرق. حاجة عاوتاني وحده، مثلا كتخدم 40 ساعة عندنا في السيمانه، عندك الحق 40 ساعة في السيمانه، صافي. ماشي غير خدمة ديال البوليس ميريكان كامل 40 ساعه. الا خدمتي شي حاجة من فوق 40 ساعة كيخلصوك ساعة ونص، كل ساعة كيخلصوك عليها ساعة ونص. ولكن في الضرائب كيضربوك حتى تنقز. Excuse me. هاد الاسئلة اللي بغيت الناس بقى يجاوبوا، بقى يسولوا. تدخل الدراري مثلا ديال الولايات اخرين، بوليس اخرين كيسولوا، حيت قوانين كاين شي قانون، قوانين مختلفين بين ولاية وولايه، ماشي بحال مونتانا، بحال نيويورك، بحال كاليفورنيا، بحال فلوريدا، كاين شي شوية ديال الاختلافات. كنشوف الناس كيسولوا، كنبقى كنتفرج بحال هكا. كان جانا ال live ديالي: السلام عليكم، واش مجوج؟ السلام عليكم، واش مجوج؟ السلام عليكم، واش انت في ميريكان؟ السلام عليكم، واش انت بوليس فرنسا؟ السلام عليكم، واش انت بوليس؟ السلام عليكم. راه ممنوع دير live police uniform، راه ممنوع. اش كتعرف انت صاحبي ولا اش كتعرف انت؟ ساكن معايا انا، كتعرف شنو اللي ممنوع ولا شنو اللي ما ممنوعش؟ صاحبي، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واش والله العظيم والله كنحشم، انا كنحشم بلاصتهم والله. ولكن الحمد لله، الحمد لله. دابا راه كنشوف زعما مرة مرة I glance، تنشوف بحال هكا، كنشوف زعما les commentaires زوينين، ماشي ما كاينش بداك المعيور، ما كاينش. انا جيت قرعه مثلا امريكا، يمكن ندفع بوليس امريكا؟ يمكن لك تدفع. في الولاية ديالنا خاص تكون عندك جنسيه، تاخذ الجنسية ديالك. الا تزوجتي مثلا تاخذ الجنسية ديالك في 3 سنين، فهمتي؟ ما تزوجتيش خصك تدفع على 5 سنين. شد الولاية ديالك، خصك شي شوية ديال التجربة ديال law enforcement، تكون الانجليزية ديالك مزيانه. So الا درتي شوية ديال الجامعة راه مزيان. ديال الجامعه مثلا تاخذ la licence ديالك في الجامعه، يلا غادي تقدم من واحد يلا خرج من sixième ولا باك امريكاني، تولد هنا وتربى هنا ومالين دارو امريكانيين. هذاك الشيء باش كنقول للناس خاصكم تقراو، تجيو لهاد البلاد تقرا، تدخل الجامعة تقرا. ما تقوليش لا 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 امريكان تولي بوليسي غير مورا الباك. هذا الشيء هذاك تولي مورا الباك الا كنتي امريكاني، تولدتي وكبرتي هنا ومالين دارك امريكانيين، تتكون اللغة ديالك اكثر من شي واحد اخر، فهمتي؟ جيتي من شي بلاد اخرى، واخا تكون كاع مولود هنا ومالين دارك، ضروري اللغة ديالك تتكون ماشي هي هذيك. المهم راه هاد المعلومات اللي كنبغيوكم باش تسولونا. دابا راه زدنا 5 دقائق حيت سخن شوية الطرح عندنا، صافي. شي مرات كتكون عندي ديك الحرقة سميتها ما عرفت، كتكون عندي كنبغي نوصل شي message ولكن ما كيوصلش بالهداوه، خصني نغوت باش يوصل شي مرات هذاك ال message. ولهذا فاش تجيو عندنا مرحبا بكم، وجدوا اسئله، عندك شي سؤال كتفكر فيه ولا شتي شي حاجة في التلفازه بغيتي تيقن واش هي صحيحه واش هي ما صحيحاش، اجي عندنا والله العظيم غادي نجاوبوك، نديرو هذاك الشيء اللي قدرنا ونجاوبوك. ولا ما عرفناش هذاك الجواب راه ما غاديش نجاوبوك، غادي نقول لك شي بلاصة اخرى ممكن غادي يجاوبك شي واحد. صافي، حنا غير عطيناك معلومات راهم 100% صحاحين ماشي غالطين، وصافي. ولا تمشي تجيب شي معلومة من شي بلاصة اخرى وتبغي تقولها لينا هنا، لا شكرا، لا شكرا. ايوا المهم، الى اللقاء والى الغد ان شاء الله. و اللي حيدنا ليه ستيلو راه يستاهل، اللي بلوكاو الناس راه يستاهل، اللي كيخسر الهضرة راه ما كيشرفناش كمغربي ولا ك human being، كانسان ما كيشرفناش والله. احسن منه الحيوان. عندي واحد الكلب راه احسن منه، هذوك اللي كيجيو كيخسروا الهضرة في اللايفات، صافي عرف هذاك راه اش نقول لك، نقص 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 في عائلته، نقص في عقله، نقص في جيبو، نقص في كلشي. المهم الله ينجيكم وينجينا من هذوك الميكروبات اللي كتبقى تدور على اللايفات وتبقى تخسر الهضرة مع الناس وهذاك الشيء. راه صاحبي هذاك الشيء راه كيبقى فينا الحال والله. ولكن انت دابا اللي خسرتي الهضره، غادي نمشي انا غادي نضربها واحد التدويشه، غادي نتكا، غادي ننساك كاع انت واش في الوجود. ولكن انت ما غاديش تزال الكماره هذا، هادي ما غاديش تنساني انا، حيت عطيتك واحد الدرس كبير جدا، عطيت معلومات اللي ممكن يفيدوا الناس. انت راه ما درتي والو، جيتي خسرتي الهضرة ومشيتي بحالك صافي. ممكن ما فيكش القلب مثلا، ما عندكش مشكل صافي، تمشي تخسر هضره هنا هضره لهنا. حنا لا، حنا عاوتاني حنا مربيين، الله يخلينا مالين الدار ديالنا اللي ربونا التربية الحسنه، وربينا حتى حنا روسنا بروسنا. لا لا، خصني نهضر عليهم شي مرات باش تعرفوا راه كاينين الناس بحال هكا، راه كاينين، وراه ما يفيدك بوالو، ولكن غادي يجي يخسر معاك الهضرة غير هكاك. الله يخلينا والدينا ويخلي لكم والدين ديالكم الا مازالين في الحياه، الا مازالينش الله يرحمهم في هاد العواشر يا ربي، امين. ومهم واخر دعوانا، لا ندخلوا عاوتاني في هادشي، لا لا بلاش بلاش، تهلاو في روسكم. السلام عليكم، تصبحوا على خير، الله يحفظكم، تهلاو.